اهلا وسهلا الاصدقاء ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا لا فيديو. مرحبا بكم في القناه ديالي مريم فلوكس. الا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه ديالي اشتركوا باش يوصلكم ديما اي جديد. واليوم غادي نحضر معكم البسطيله بالدجاج واللوز، كتجي لذيذه بزاف على الطريقه ديالي. كنتمنى انكم تجربوها وغادي نعطيكم بعض النصائح باش غادي تجيكم ان شاء الله البسطيله ناجحه ولذيذه بزاف. خليكم معنا فيديو باش تشوفوا المكونات وطريقه التحضير. بسم الله على بركه الله. دابا غادي نبداو بالمكونات ديال الدجاج. كيف ما شفتوا عندي هنايا الدجاج، عندي هنا تقريبا واحد 2.5 كيلو، وعندي هنايا تقريبا واحد 6 ديال البصلات. انا غادي ندير 2 بسطيلات، يمكن نتوما تقسموا الكميه ديروا بسطيله صغيره. وعندي هنا كاس من زيت الزيتون، وعندي هنا واحد 4 معالق من قزبر معدنوس، الابزار، الخرقوم، سكينجبير، وعندي معلقه ديال السمن والثومه، واحد 3 دراس ديال الثومه، وعندي الملح، وعندي كنور ديال الزعفران وديال الدجاج. يمكن تضيفوهم او ما تضيفوهمش، ماشي ضروري، ولكن تعطي واحد النكهه زوينه. ودابا كيف ما شفتوا، كيف ما قلت لكم من قبل، انا غادي ندير 2 بسطيلات مويان. يمكن نتوما ديروا بسطيله كبيره او ديروا غير نصف الكميه ديال الدجاج، ديروا غير كيلو وربع ديال الدجاج او كيلو، نتوما لكم الاختيار. دابا كيف ما شفتوا غادي نطيب الدجاج. غادي نخلط المكونات كامله، البصله والربيع والزيت، وغادي نخلط كلشي مع بعضياتهم حتى يتجانسوا. عاد غادي نشعل عليهم البوطه حتى يتشحروا ويطيبوا مزيان. نتوما غتشوفوا معايا الخطوات كامله. سمحوا لي الفيديو غادي يجي شويه طويل، ولكن البسطيله كيف ما كتعرفوا فيها بزاف الخطوات، يعني خاصني نشارك معكم جميع الخطوات اللي كندير في البسطيله. وهنايا كيف ما كتشوفوا غادي نخلي الدجاج ديالي يتشحر مزيان، وغادي نضيف هذيك المعلقه ديال السمن وقنور. انا ما غاديش نضيفها كامله، غير نص منها صافي. غادي نخلي الدجاج يتشحر مزيان. انا كيف ما شفتوا انا ما ضفتش الماء، لان البصله والدجاج كيطلقوا الماء، نتوما غتشوفوا معايا كيطلقوا الماء كتير، يعني ما غاديش نضيفوا كاع الماء. الا ضفنا الماء غادي يتعطل لينا هادشي في الطياب، وغادي ياخذ لينا الوقت. راه بلا ما بلا والو غادي يطيب الدجاج، لان البصله والدجاج غادي يطلقوا الماء. صافي غادي نبقى نحرك بهذه الطريقه، وغادي نغطي على الدجاج نخليه حتى يطيب تماما. عاد غادي نحيدو من الطنجره. انا غنشارك معكم الخطوات كامله كيف ما كتشوفوا، والفيديو غادي يجي طويل، غير سمحوا لي. كيف ما شفتوا ها هو الدجاج طلق الماء ديالو. صافي غادي نخليه يطيب على خاطرو تقريبا واحد نصف ساعه او ساعه الا ربع، على حساب نتوما البوطه واش ناقصه او لا مجهده. صافي في هذا الاثناء كيف ما كتشوفوا راه الدجاج طايب. غادي نحيدو من الطنجره، غادي نصفيه بحال هكا ونحيدو ونخليه جانبا، وهكا غيكون عندي الدجاج واجد. غادي غير نفرتو صافي، وغادي يكون عندي واجد. بالنسبه للتغميره انا غادي نشارك معكم هذاك الشيء اللي كندير فيها. وكيف ما شفتوا التغميره كتخليوها شويه حتى كتعقد، حتى كي ما بقاش فيها الماء بزاف. كيف ما كتشوفوا يعني كتخليوها مازال واحد المده ديال 10 دقائق، كتخليوها الطنجره محلوله. وبالنسبه ملي غادي تعقد لينا المرق، هذيك التغميره غادي نديروا ليها، عندي هنايا واحد المعلقه كبيره ديال القرفه، وعندي زلافه من السكر سنيده. الحلاوه على حسب الرغبه، نتوما بغيتوا البسطيله تجيكم حلوه او لا تجيكم عاديه، نتوما لكم الاختيار. وعندي هنايا تقريبا واحد 10 ديال البيضات. حتى البيض نتوما على حسب التغميره ديالكم، راه غتبقاو تضيفوا البيض بشويه بشويه حتى تحسوا التغميره راها تقالت. هنايا ضفت القرفه والسكر، غادي نحركهم. كما قلت لكم السكر حسب الرغبه، انا ما كتعجبنيش البسطيله تكون حلوه بزاف. المهم بين وبين، حيت غادي نضيفوا اللوز حتى هو فيه السكر. صافي غادي نكمل بهذه الطريقه، وغادي نضيف البيض بالتدريج. البيض طربوه شويه من قبل
هكا باش ما يكونش فيه هذاك الخيوط البيضين. ضروري تطربوه شويه باش يجينا المنظر ديالو زوين. صافي غادي نستمر بهذه الطريقه وغادي تكون عندي الدغميره واجده حتى غادي تقال ليا مزيان وغادي تنشف من الماء. صافي غادي نحطها وغادي نصفيها واحد شويه غير باش يتحيد منها هذاك الماء. صافي هكا كتكون عندي الدغميره واجده. كيف ما شفتوا هي الدغميره دابا بدات كتوجد، غادي نخليها شويه تنشف من الماء. صافي وغادي نخليها جانبا باش غادي نستعملها. وبالنسبه للدجاج من بعد ما برد كيف ما شفتوا فرتته على هذه الطريقه، يعني ما يكونش القطع كبيره وما تكونش صغيره. المهم نتوما كتعرفوا يعني كتحيدوا منه كاع هذاك اي حاجه جلود ولا شي حاجه، كتخليو غير الدجاج. وهنايا عندي 1 كيلو لاروب ديال اللوز. كما قلت لكم نتوما الا كنتو غديروا البسطيله صغيره او كبيره نتوما غادي تنقصوا الكميه او تخليو نفس الكميه الا كنتو غديروا بسطيله كبيره. صافي غادي هذاك اللوز انا من قبل رقدته في الماء وقشرته، يعني واحد تقريبا الماء سخون. صافي وغادي نخليه حتى ينشف، غادي نسخطرو من الماء وغادي نقليه في الزيت على هذا الشكل حتى كياخذ هذا اللون الذهبي. كيف ما شفتوا ما تخليوش يتحمر بزاف وما تخليوش يخضر. انا شاركت معكم الخطوات باش تشوفوا الطريقه اللي كندير انا، والحمد لله كتجيني البسطيله ديالي ناجحه ولذيذه بزاف وكل شيء الناس كيشكروها والعائله ديالي كتعجبهم البسطيله اللي كندير، وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. صافي غادي نخلي اللوز يتحمر على هذا الشكل. صافي وغادي نصفيه ونديرو في شي لاطه نخليه حتى يبرد تماما، يعني ملي نقليوه ما نطحنوش هذيك الساعه، نخليوه حتى يبرد. وانا غادي نقول لكم شنو غادي ندير فيه. انا غادي نطحنو عادي، ما غاديش نيلو مزيان، كيبقى واحد الحبيبات شويه فيه. صافي وعاد غادي نضيف ليه واحد ملي تطحن غادي نضيف ليه سكر كلاصي. كيف ما قلت لكم من قبل الا كانت الدغميره درتو فيها الحلاوه بزاف انا غادي تنقصوا، نتوما عينكم ميزانكم على حساب الحلاوه اللي بغيتو. صافي غادي نخلط معاه سكر كلاصي تقريبا واحد 4 المعالق كبار من السكر كلاصي وشويه ديال القرفه، واحد المعلقه ديال القرفه. انا هادشي كامل وغادي نشاركو معكم. صافي وهكا كيكون عندي اللوز كذلك واجد. ها هو كيف ما كتشوفوا هنايا كيبقاو الحبيبات، يعني ما كتنيلوش مزيان حيت الا نيلتو مزيان راه غادي يولي بحال العجينه، يعني كتخليوه غير واحد الطحنه خفيفه. صافي والسكر كيف ما قلت لكم على حساب الرغبه كنخلطوه هو والقرفه، وهكا كتكون عندي العقده ديال اللوز واجده. وهذه الدغميره كيف ما كتشوفوا من بعد ما بردت تماما غادي نخليها جانبا باش غادي نبدا نعمر البسطيله ديالي ان شاء الله. ودابا غادي نشارك معكم انا الورقه اللي كنستعمل في البسطيله. هاد الورقه ديال الفيلو راها موجوده في مرجان، في اسيمه، في كارفور، راها كتجي رائعه بزاف وكتخلي في البسطيله ديك القرمشه. واخا البسطيله كتبقى يعني الغد ليه كتبقى مقرمشه. كنتمنى انكم تجربوها بهذه الطريقه، واخا كتقطعوا هكا ولكن راه كلشي كيتصلح ملي كندخلوها الفران. راه كديروا ليها الزبده والزيت صافي راه الورقه كتجمع. هانتوما غتشوفوا معايا الخطوات. وهنايا عندي الزبده اللي ذوبتها من قبل، كتذوبوها مزيان حتى كيطلع هذاك الحليب اللي كيكون فيها. المهم كتذوب مزيان كتخليوها تغلى. وعندي هنا هاد الصينيه اللي غادي نمونطي فيها البسطيله، هادي راه موجوده كدير غير شي 20 درهم. هذه ديما تكون عندكم خاصه بالبسطيله، راه هكا تجي فيها القياس هو هذاك. كاين الاحجام كاين الكبيره والصغيره. صافي دابا غادي ندهن اللاطه ديالي وغادي نبدا نفرش في الورقه ديال الفيلو. كيف ما شفتوا ورقه الفيلو راها تتقطع دغيا، ولكن نتوما غير بشويه وغطيوها ملي تجبدوها من البلاستيك، غطيوها بشي زيف وبقاو كتجبدوا بالورقه. هي هاد الورقه ديال الفيلو راها كتجي لذيذه بزاف، كتبغي غير دهنوها مزيان بالزبده والزيت. على هاد الطريقه كندير ورقه في القدام وورقه هكا في جنب، المهم حتى كنفرش الورقه ديالي مزيان عاد كنعمر بها. راه على هاد الطريقه غير سيسو معاها بشويه بشويه. راها موجوده حتى في اوروبا هاد الورقه ديال الفيلو، راه هي معروفه يعني، وكيجيو فيها البريوات ولا البسطيله كيجيو رائعين. القرمشه ديالها احسن من هذيك الورقه اللي كتصوب على برا.
هذيك بصراحه انا ما تعجبنيش في البسطيله. شي مره ما تطيبش مزيان من الداخل وكتبقى معجنه. انا شخصيا ما كتعجبنيش، كنفضل هذه كتجي بسيطلات صغيورين كذلك. المهم نتوما غير جربوها وردوا عليا، راه كتجي لذيذه بزاف هاد الورقه ديال الفيلو. واخا تقطع معاكم، واخا هانتوما غتشوفوا انا غادي تقطع معايا وغادي نصلحها عادي كأن شيئا لم يكن. غادي نكمل بهذه الطريقه، عاد غادي نفرش ليها مزيان. تقريبا انا خدات مني بسطيله وحده تقريبا باكيه ونص ديال الورقه، يعني باكيه هذيك اللي وريتكم ونص واحد اخر ديال الورقه. يعني كتبغي تاخذ الورقه مزيان باش البسطيله تجيكم مقرمشه وتجيكم في هذيك القرمشه كثيره، لان هي كتبغي الورقه بزاف. ولكن ماشي مشكل، راه بهذيك المذاق ديالها واللذه ديالها كتجي زوينه بزاف. صافي نكمل لهاد الطريقه وعاد غادي نحط الدجاج والدغميره واللوز. خليكم على فيديو هانتوما كتشوفوا. وكيف ما شفتوا هنايا غادي نضيف الدجاج. كيف ما قلت لكم انا هذا غير النص ديال الدجاج. انا غادي ندير 2 بسطيلات. الا نتوما غادي ديروا القياس ديال الدجاج قليل راه غديروه كامل. انا خليت النصف باش نديروه في البسطيله الاخرى. الا بغيتوا بسطيله كبيره كيف قلت لكم راه غادي تجيكم بسطيله كبيره. صافي غادي نفرش الدجاج وغادي ندير فوق منه الدغميره. الدجاج وصلوه للجناب والدغميره كتكون شويه الفوق هكا. انا شاركت معكم الخطوات وان شاء الله غادي تنجح معكم البسطيله راه ما صعيباش ابدا. انا اول مره جربتها بوحدي نجحت معايا وجات لذيذه بزاف. غير تبعوا الخطوات ديال اي فيديو وان شاء الله غادي تنجح معكم. ما تقولوش راه بسطيله صعيبه ولا ما غاديش تنجح، ولا راه هي بصراحه ملي كتذوقوها والناس اللي كياكلوا كيفرحوا بها كتنساو هذاك التعب كامل ديال هذيك البسطيله، وراها تجي لذيذه هي بزاف صراحه. الاكل المغربي ديالنا كامل كيجي رائع. صافي غادي نكمل على هاد الطريقه. ضفت الدغميره واللوز. حتى اللوز كيف ما شفتوا انا استعملت غير نص لانني النص الاخر غادي نديرو في البسطيله الثانيه. ودابا صافي غادي نجمع الجوانب. وندهن. كترو دهنوا بالزيت والزبده على هاد الطريقه. يعني ما ديروش شي تديروا ايديكم، يعني الورقه كتبغي تدهن كاملها. جمعوا الجناب على هاد الطريقه. انا شاركت معكم الخطوات كيف ما كتشوفوا راه كتبان لكم كتقطع، ولكن الا سايستو معاها في الاول راه ان شاء الله ما غاديش تقطع. غير بشويه بشويه راه غادي تنجح معكم. غير كثروا الزيت والزبده. لهاد الطريقه كنجمع الجوانب كلها وعاد كنزيد كنغلف هكا من الفوق. كيف ما كتشوفوا انا غادي نبين لكم حتى ديك الطريقه اللي غلفت بها. غير بشويه غتبغي تقطع، ولكن نتوما غير دخلوا الجوانب راه ان شاء الله وغادي تنجح معكم. ومن شاء الله ملي غطيب انا غادي نقلبها. يعني البسطيله ضروري انكم كتبغيو تقلبوها باش كيجيكم السطح ديالها متساوي. واخا من الفوق تبان لكم فيها هذاك ملي طيب تبان لكم هذاك بحال بدات كتقطع وداكشي. ملي طيب راه غادي تقلبها غتلقى الوجه ديالها مقاد. صافي وغادي ندخل الجوانب على هذا الشكل. غير دخلوا الجوانب راه ما غاديش تقطع معكم بزاف كيف ما كتشوفوا. صافي ودابا غادي نبدا نغلف من الفوق. غادي ندير الطبقات الاخرى ديال الفوق باش غادي نغلفها. غادي نحط الورقه وندخل الجوانب وهكا غيكون عندي السطح متساوي. غير ورقه واحده كافيه. صافي
كنديرها في الاول هكا وكنعاود ندهن الورقه من الفوق وندير الورقه اخرى من الجنب الاخر. راه هاد الورقه كبيره يعني بالنسبه للبسطيله، بسطيله مويه راه كتجي فيها تغليفه مزيان مزيان. يعني غير دهنوا وغلفوا على هاد الطريقه كيف ما كتشوفوا. راه الا درتو ايديكم راه كتقطع، ولكن ديك التقطع كيدخل لتحت ما كيبقاش كيبان. غير حاولوا معها وراه غادي تكون مزيان ان شاء الله. صافي نكمل بهذه الطريقه. ولا بغيتو نتوما هذيك الساعه طيبوها. يعني هي البطيله راه كتبغي تاخذ الوقت، يعني تقريبا الا غيجيو عندكم الضياف في الليل مع 9 ولا بنهار، طيبوها واحد ساعه قبل او لا ساعه ونص بعافيه مهيله وقابلوها، وان شاء الله البسطيله غادي تجي ناجحه معكم من اول تجربه. وهنايا كيف ما كتشوفوا من بعد ما طابت البسطيله ديالي على هالشكل انا غادي نقلبها كيف قلت لكم. وبالنسبه للتزيين انا عندي هنايا لوز ايفيلي، نتوما ليكم الاختيار تزينوا باش ما بغيتو. وعندي هنا القرفه، انا غنشارك معكم هذه الطريقه ديال التزيين كتجي رائعه وشكل جديد، كنتمنى انكم ديروه. وعندي هنا المشماش اللي فورته من قبل ودرت شويه ديال السكر. وعندي هنا الاكاجو والزنجلان، فنتو في هذاك الراس ديال المشماش معسل في شويه ديال الزنجلان. والاكاجو قسمته من الوسط، اكاجو عادي ماشي محمر غير العادي يكون خضر، وكنحطو فوق من هذاك المشماش. صافي بالنسبه دابا قلبت البسطيله ديالي كيف ما شفتوا السطح ديالها متساوي. راه ملي غادي تذوقوها ما غاديش يبقى يبان لكم اي عيب فيها، يعني عكس الا درتو هذاك الجهه الاماميه اللي كانت راه ما كتجيش متساويه، كيبقاو هذوك الوراق بحال كيطلعوا شويه. غير قلبوها وهكا غادي يجينا التزيين المنظر ديالو زوين. انا درت العسل، غير درت شويه العسل من الفوق ودرت هذاك اللوز ايفيلي لهاد الطريقه. اسمحوا لي زربت الفيديو لان ما بغيتش الفيديو يجي مازال طويل. صافي كنحط هذاك المشماش المعسل هكا ديكوري بيه باي طريقه بغيتو. انا درت هاد الطريقه سهله وسريعه كيف ما كتشوفوا. بغيت نبدل هذيك الطريقه الكلاسيكيه ديال السكر كلاصي والقرفه، قلت علاش لا ما نديرش هذا الشكل ونشاركه معكم وكيجي زوين في المنظر. صافي غادي نحط هذاك المشماش على هذه الطريقه وغادي ندير خطوط ديال القرفه كيف ما كتشوفوا. وهكا كتكون عندي البسطيله واجده وكتجي المنظر ديالها زوين بزاف. اللي شافها غادي تعجبو. كنتمنى من انكم تجربوها، ولا جربتوها ضروري خليوها لي في لي كومونتير واشتركوا في القناه ديالي باش ديما يوصلكم اي جديد. وان شاء الله مازال غادي نشارك معكم بزاف ديال الوصفات. غير اشتركوا في القناه ديالي وان شاء الله ديما غادي نحط لكم فيديو جديد. وكنتمنى انكم تجربوا هذه البسطيله ديالي، وهذا هو الشكل ديالها كيف ما كتشوفوا. وكنشكركم على المشاهده بزاف، وان شاء الله تنجح معكم البسطيله من اول تجربه ان شاء الله يا ربي. وإلا جربتوها خليوها لي في لي كومونتير. وشكرا على المشاهده.